ضمير. استاذ خالد. مو مثلك. استاذ خالد. وامثالك. استاذ خالد. ظل بس 24 ساعة تطلع قيحك في سبيل اسقاط التجربة في العراق. خلاص. انا ايش علي اذا عندك امراض نفسية؟ استاذ خالد، استاذ خالد، هاي معيبة. اولا انت جاي تاخذ وقتك واسئلة جاي توجه لك وتختار مفردات مو لائقة. هذا الضيف المدلل تختار مفردات مو لائقة يا سيدي بالرد. هذا يحكي بكيفه. لن يتجاوز عليك الرجل يا استاذي. بس من ارد قاطعني. يا من ارد قاطعني. ماكو احد قاطعك، ماكو احد قاطعك يا سيدي، ماكو احد قاطعك. انت اللي تتداخل وانت اللي تقاطع وانت اللي تختار مفردات. عن مالكي اقول والله ما ادري شنو اقول. هل يستحق المالكي؟ يستحق هذا؟ هو المالكي هو المالكي الله ذاته هو انت هذا. خلي المالك مو الله يا اخي، شخصية عامة، شخصية عامة يا استاذ خالد، من حق اي احد ينتقده، يسيئوا لاي واحد، من حق اي احد ينتقد المالكي يا سيدي. انتقده. انا برا دافع، انت شو عليك؟ شنو يعني بعد ما ندافع؟ اي بس مو مفردات مسيئه يا سيدي، انت جاي تستفز الضيوف يا سيدي، انت جاي تستفز ناخذ ناخذ عقدكم. لا يا سيدي، يا استاذ خالد، يا استاذ خالد اهدى ارجوك. خلي ارجع الاستاذ، خلي ارجع الاستاذ رمضان. هو بقى عندي سؤال ببالي حمسني حمس ورانا لعبه. والله العظيم اوقف خليني اشوف السؤال. استاذ رمضان البدران، ايران شلون خسرت البحر؟ ما عندي سؤال. ها اي خوش رحم الله امك. قل لي يا واش، خلي بس اتنفس يا ارجوك، اهدأ شوي، اهدأ شوي، اهدأ. استاذ رمضان بس باقي لي كم دقيقة الله يخليك، باقي لي كم دقيقة يا واش. لجنة ابو علي البصري يعني البارحة اكو يا مو كررنا هذا السؤال لو نفس والله ابو ولكم ابو علي البصري البارحة يعيبون على ابو رغيف اليوم يلا مشيها استاذ خلينا اذا نجي على اي قصة لا تصير يعني مثل المحاكم التكفير وغيرها. انا ما اسمع. ارجوك استاذ خالد، ارجوك استاذ خالد، والله جريمة، والله عيب هاي، والله مو مقارنة هاي مو مقارنة بين جرائم ابو رغيف وبين ابو علي البصري وتاريخه، ما يجوز. ايا كان اذا حكم بمهنيه ووضع الدولة قبل له يخوض في الملفات بعداله، يغلقها بعداله، اهلا وسهلا، ولكن هذا لا يحرمنا كمراقبين ان نقول كلمة في اداء ايا كان، يعني لا نقدس احد، هذا اولا. ابو علي البصري يتقدم في مواجهة الفساد واهلا وسهلا، ولكن سنراقب هل كنا الملفات تفتح بعداله، تغلق بعداله، طيب. تحقق بشفافيه، تطال كل تورط، تابع استقوا بها ايا كان ليتقدم. ماكو سؤال خالد بعد خلاص، ابو عمار يجاوب. ابو عمار دقيقة، اخر دقيقة لابو عمار، خليه يسوي لنا مشكلة استاذ خالد، هو هسه القلم ما يقدر يطبقه. تفضل استاذ ابو عمار. على كيفك استاذ عدنان؟ والله يا انت صاير مستفز ومريض. انا صديق، اعطينا مجال شخصية. انا ما احترمك وما اجيك، لكن التوسلات بالبارحه جيت. تفضل. اعرف سمومك. تفضل ابو عمار. تفضل ابو عمار. واعرف حقدك. يلا okay ما يخالف. بس فعلا والله بالنسبة للاخ اعطينا مجال. اقول انت عصبي، اقول انت عصبي اليوم، اقول انت عصبي اليوم، هذا قصدي. لا انت ما تستحي، انت انسان ما تستحي. يلا بقى. ومعزوم وعاقد، وشوف شلون وضعك وين وصل. استاذ خالد عيب هاي الكلمات بالجو. دائما تنقلها بشكل شخصي يا استاذ، والله تستحق اكثر. كل ازمتك تنقلها بشكل شخصي راسا يا استاذ خالد، انت محترم، عيب هاي الكلام، ما لا يجوز بيك، ما لا يليق بيك، انت محترم ومقدرينك، لا يليق بيك هذا الكلام. انت ما يليق بيك طريقه تقديمك. طريقه تقديمك ما لايق اطلاقا. اهدى اهدى اهدى. تفضل استاذ غالب، تفضل. والله بالنسبة لأبو علي البصري، أولا هو صديقي ومتواصل معه كتابة وشفاها، إنسان شريف.